Bienvenue sur ma chaîne لا سيونس الحصة. مرحبا بالجميع في قناة لا سيونس الحصة لتعلم اللغة الفرنسية من البداية إلى الاحتراف. اليوم غادي نشوفوا حرف جديد، غادي نشوفوا لا لتر اس. اس عاودوا معايا لا لتر اس. اس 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 عقلوا مزيان على الكتابة ديالهم. اس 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 اس. الكتابه الاولى والكتابه الثالثه فمكتوبين اون مينيسكول، يعني الكتابه الصغيره او الحروف الصغيره. الكتابه الثانيه والرابعه هي لا ماجيسكول، مكتوبين اون ماجيسكول، يعني الكتابه الكبيره او الحروف الكبيره. نمر الان لقراءه السيلاب. بما ان اس سي اون كونسون، يعني فحال تيكون فوقو سكون س، كنسمعوا س. باش نحركوا هذا الحرف الساكن كنضيفوا عليه لي فوايال اللي هما ا او او، هنا ما كتبتهاش او اي ايغريك. فهادو هما لي فوايال في اللغه الفرنسيه، وهاد الحروف هما اللي كيحركوا لنا الحروف الساكنه، هما اللي كيحركوا لي كونسون. اس ا سا سا سا. اس او سو سو سو. اس اي سي سي سي. اس او سو سو سو. اس اي سي سي سي. اس ايغريك سي سي سي. لا لتر اس كتعطينا جوج ديال الاصوات. الصوت الاول هو س س، والصوت الثاني هو ز ز. كنشوفوا لا لتر اس مكتوبه، لكن كنسمعوا الاذن كنسمعوا جوج ديال الاصوات اللي هما مختلفين. ففي هذا الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا فوقاش لا لتر اس تنطق س وفوقاش تنطق ز، وبغيتكم تتبعوا معايا مزيان. اذا ناخذ المثال الاول. فهاد الشرطه هذه تخيلوها هي الكلمه، وهذيك الدائره يعني اس كتكون في اول الكلمه. اس هنا عندنا في اول الكلمه. اس هي الدائره مثلا الخضراء. لا سوب، لا اس او سوب، لا سوب الحساء، لا سوب. فهنا اس دائما ملي كتكون في اول الكلمه كنسمعوا س، لا س، لا سوب لا سوب. اذا اس ملي كتكون في اول الكلمه كنسمعوا الصوت س، كنشوفوا اس وكنسمعوا س. اذا هنا عندنا كونسون. لا لتر سي كتعني كونسون، كونسون اس وكونسون، يعني اس ملي كتكون محاصره ب دو كونسون تنطق اولا كنسمعوا س. باغ اكزومبل انستالي، انستالي انستالي. فهنا ان سي اون كونسون و تي سي اون كونسون. اذا اس ملي كتكون محاصره بجوج ديال لي كونسون كنسمعوا س، تنطق س. نمروا الان الاس ملي كتكون محصوره بون فوايال، في كتعني فوايال، اي اون كونسون تنطق ايضا س، كنسمعوا س. مثلا ان بسكوي، بسكويت، ان بسكوي كنسمعوا س، بسكوي بسكوي. ان بسكوي يعني بسكويت. نمروا الان ملي كتكون اس محصوره بجوج ديال لي فوايال اون دوبل لو اس، تنكتبوا جوج ديال لي اس باش نسمعوا هاد لو سون اللي هو س. مثلا ان بواسون سمكه، ان بواسون، ان بواسون، ان بواسون يعني سمكه. فهنا اي سي اون فوايال، او سي اون فوايال، وباش نسمعوا س اون دوبل لا لتر اس. اذا دائما اس ملي كتكون اونتر دو فوايال اون دوبل لو اس. نمروا الان الاس ملي كتكون في اخر الكلمه. فهاد الخط هو الكلمه، واس مثلا هي هاد الدائره. دي شا هذه هي الكلمه، الكلمه بالازرق، ولو اس هي مثلا هاد الدائره الخضراء. دي شا يعني قطط، يعني الجمع ديال قطه او قط. فهنا دي شا يعني الجمع ديال قط، وهنا اس المارك لو بلوريال، يعني اس كدلينا على الجمع.
فهنا اس ملي كتكون كدير على الجمع لا تنطق. لكن ناخذ مثال واحد اخر، انوس، انوس هو عظم، انوس فهنا اس واخا جات في اخر الكلمه elle ne marque pas le pluriel، انما الكلمه اوس كتكتب اس في الاخر وتنطق. نمروا الان فوقاش كتنطق لا لتر اس ز. entre deux voyelles la lettre S dans le son Z. عندما يكون الحرف S محاصر بحروف متحركة، بجوج ديال الحروف متحركة، نسمع الصوت Z. مثلا une cerise، une cerise، كرز une cerise. فهنا سمعنا Z حيت لا لتر اس محاصره بحروف متحركه اللي هما لي فوايال. اذا هنا عندنا اي سي اون فوايال، وهنا عندنا او حتى هي سي اون فوايال. اون سيريز، اون سيريز. ناخذ مثال اخر، ان وازو، ان وازو طائر او عصفور، ان وازو. فهنا كنسمعوا ز و ز او، وازو، وازو. une cerise un oiseau. فهنا كنشوفوا اس لكن كنسمعوا ز. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا الفيديو ديال اليوم. شفنا لا لتر اس، قرينا لي سيلاب، شفنا اولا فوقاش لا لتر اس تنطق س، شفنا الحالات ديالها، وشفنا ايضا فوقاش لا لتر اس تنطق ز. ما تنساوش تدعموني بلا جيم بلا كومونتير في اسفل الفيديو، وتنشروا القناه مع الناس اللي كتعرفوهم. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله اللي غادي تكون غدا. الى اللقاء.